السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الأبيات في مدح سيد المرسلين وحبيب رب العالمين للشاعر عبد الرشيد الداري والومبرم في بحر المتقارب. عن المتقارب قال الخليل فعول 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 رسول أمين ويهدي يناسي ينادي رسول بوحي عظيم رسول صبور جميع الأمور أمين رقيق دوام المقام إلى كل خير طويل اليدين أحس الجميع بجود الكرام فصار الحبيب فصيح اللسان أنار ظلاما بعفو كريم وكم من وفود لحل الأمور عقدت وفودا بخيط السلام جهود الأمين مثال الجميع سهرت لناس وهم في المنام ينادي بشير لسان الكتاب لسان الجنان بقلب سليم معين الأناس محب اليتيم يقوم رسول لنشر السلام وليس الزعيم مثال النذير وكان الحبيب كبدر التمام تواجه كلا مثال الزهور مثال الخيار شهيد الأنام رمال المدينة تلين أماما طعام الفقير دموع اليتيم وداوى حبيب بوحي الإله ومال العادي سبيل الحليم نسيم المدينة يفوح كروض وداوى بخلق نفوس السقيم سلام عليك سلام الرشيد حبيب حسون رقيق الكلام عيوني تفيض بمدح حبيب وقلبي أنين رحيق الختام عيوني تفيض بمدح حبيب وقلبي أنين رحيق الختام. شكرا لكم على